عاد تصيح ولك، قوم انقلع على شغلك يلا. ها كمل شغلين، على اشتري صيح واسرح على الزلمة عليك. روح الله ياخذك. داعش جايب لي بيتنجان دا حق مجفط ومصقوع، الله ياخذه. يا ول مين الجحش انطاك اياه؟ مين؟ لا والله مو الجحش انطاك اياه، الجحش جابه. وليش عم تقشري؟ ليش عم تقشري؟ ما سويتي غدا؟ ايش انا البيتنجان منين جايبه؟ ها؟ اخ اخ يا ام خضر، اخ اخ منك. شبيك شبيك انهبلت شبيك؟ يا ولد ساعة تقولين اني مرة مثل النسوان تتجوز علي ورايد تتجوز علي. الساعة 5 صارت العصر يا ولد، قد ما صار 5 العصر ما صار الغدا يا ام خضير. منين جايب لي هالبيتنجان؟ ها؟ شبيو؟ ده ما عم ينفرم معي والله. امك دزت لك اياه، جبته من عند امك. امي دزته؟ الا مين دزوه؟ كنت مشغول اخي، ما فضيت اطبخ يعني. اخ على الحوامه والهرجات والقهوة تفضين، بس على بيتك ما تفضين. جايفه يا ولد جايفه، ثلاث سنين جايفه، لما ريحتك واصله لاخر الجريه. ابو خضير دعك علي، ما صار لك ساعة مشتغل، ها بسرعة تعبت وجعت وكل شيء صار معك. بس اشتغل كل شيء بدي يكون جاهز من دون ما احكي، مو ضروري على كل شغله بدي احكي، كل شغله بدي احكي، كل شغله بدي احكي. ايش بك؟ عليان صوتك إيه وقوي صوتك. عاد تصيح ولك، قوم انقلع على شغلك يلا. ها كمل شغلين، على اشتري صيح واسرح على الزلمة عليك. روح الله ياخذ. شباب فوتوا محط لكم رابط بالبايو، فوتوا مع الحساب، فوتوا مع التطبيق، عملوا من التطبيق برنامج ارباح، راح تستفيدون. في مصاري ماليه. ما اقدر ادرس ما يجعني.